في الغابة يعيش فيها الأرنب والقط والسلحفاة. هيا نسمع قصة رائعة عنهم. الاتحاد أساس النجاح. أنا جائع جدا، أريد أكل التفاح لكنني لا أستطيع الحصول عليه. لماذا أنت حزين يا صديقي؟ هل عندك مشكلة؟ طبعا عندي مشكلة كبيرة، أريد ذلك التفاح ولكنني لا أستطيع الحصول عليه. لا تحزن يا صديقي ولا تيأس، نحاول الحصول إلى التفاح معا. حسنا، قف على كتفي وخذ تفاحة بيدك. هل تستطيع؟ لا يا صديقي، ما زال التفاح بعيدا عن يدي، نحتاج إلى المساعدة. الحمد لله، نحن محظوظون. هناك سلحفاة تأتي، نطلب مساعدتها. أهلا يا صديقتي. مرحبا يا سلحفاة، أتيت في وقت مناسب. نريد مساعدتك لقطف التفاح. أنا مستعدة بكل سرور. طيب، نحاول قطف التفاح معا. وأخيرا حصلنا على التفاح، لذيذ جدا. بالتعاون والاتحاد ننجح. طبعا الاتحاد أساس النجاح. شكرا جزيلا، مع السلامة وإلى اللقاء. السلام عليكم.